السي محمد اخويا كان عرفوها انا في الفيلاج الدري طيب الله يعمر هذا ما عمرنا شنا فيه شي حاجه اللي خايبه كاع اخويا السي كان عرفوه هنا فاش كيجي فاش كان يقرا هنا في البلاد ياك سمعتي فاش كان يقرا هنا في البلاد كان عرفوه دري طيب ما عمرنا شنا فيه شي حاجه خايبه واخويا انا جاتني الخبر في الدوار قالوا دي هذاك السيد ولد الرئيس راه مات قالوا بحال مضروب شي سناح بيض هذا الشيء اللي كنشوفوه اللي كنسمعوه لي اخويا وبقى فينا كاملين اخويا ماشي احنا في كبير حتى اللي ما كيعرفوش بقى فيه حتى اللي ما كيعرفوش كيبقى فيه اخويا الله عمر هذا راجل طيب ودرويش كيحترم الصغير ويحترم الكبير وما شفنا في عمرنا ما شفنا فيه شي حاجه هي خايبه راجل درويش واخويا الخبر جاتنا فاجعه هذيك نهار العيد كنا مشينا للمصلى بينا نصلوا جاتنا الخبر فاجعه ما عقلنا عقلنا على الصلاة لا على عيد لا على تحج العيد داز عندنا كحل ما كاين عيد عندنا داز عندنا ما كاين عيد عندنا العيد كحل لا عمرها دار يحشم منا ويسلم عمانا ويعطينا وقت وبقى فينا له ولا والديه وتا حنا ما بحال ما عيدنا العيد عندنا ما صعيب ما كاين كاع بحال ما عرفناه وكنعرفوه هو جارنا قريب لينا كنعرفوه رجل طيب الله يعمرها دار عمرو ما تأذى شي واحد عمرو ما تعدى على شي واحد فاش جانا هذاك خبر الناس كلهم تروعوا ما كاين لا عواشير ولا والو اللهم اغفر لنا ولا كان رجل طيب الله يعمرها دار ما كيتعدى على حتى واحد ما كيأذي شي واحد هادشي كنعرفوا عليه